الهلال الاول ايوب العرضيه، لكن بعد ذلك البدايه تكون مهمه جدا. الدقائق الاولى افضل سيناريو يتمنى كل مدرب ان المنتخب يسجل في الدقائق الاولى. الامر يزيل بعض الضغوطات لان مع وحيد خليل روزيش واليوم في الكان يلعب في محور الدفاع تحت قياده وليد الركراكي. الشيبي عادة الكرة الخط، تأكد بأن مزراوي يلعب على اليسار والشيبي يلعب على جهة اليمنى. هذا هو محمد الشيبي في الانطلاقة الآن. محمد الشيبي يلعب الكرة ممتازة، الانطلاقة من اسماعيل الصباري العرضية. هذه هو المطلوب في المباراة. نايف أجرد يلعب الكرة لآدم مسينا، نقلة في وسط الميدان. انطلق الشيبي على جهة اليمنى. نعم محمد الشيبي يرفع الكرة لكن سهل بعد ذلك لحارسي المرمى موانزا. طبعا الكرات التي يتمنى أيوب الكعبي، الكرات العالية. هذه اللقطة اللي قبلها مسينا يلعب الكرة لمزراوي. المزراوي يمشي مع الزلزولي 1 على 1. الزلزولي يقترب منه مزراوي، مراوغة ممتازة والدخول والزلزولي، ولكن أقرب المدافع ثنائية ممتازة جدا بين الزلزولي ومزراوي في اللقطة الماضية. ممتاز هذه الكرة الماضية، ممتازة المهارة واللمسة من طرف المزراوي. الزلزولي هنا هربت عليه، كان لعب في وسط الميدان في بعض المباريات. هذا هو دياز يقطع الكرة الآن. دياز يمشي بالكرة بسرعة. أيوب الكعبي استلمها. أيوب يلتف في دور، يحتاج لمساندة، يعطي باس ممتازة. التحضير الزلزولي. هيا يا زلزولي والكرة تضيع. فرصة الجول تضيع بعد التصدي لحارس المرمى. نعم أول تهديد حقيقي على المرمى زامبيا عن طريق الجناح والطاير. هنا الزلزولي في كرة بيسرى قوية وحارس المرمى يتصدى. هذه بداية مشجعة جديدة. الشيبي يلعب كرة داخل منطقة الجزاء. كرات العالية هنا في متناول دفاع زامبي والتسديدة ولكنها بعيدة. إلى من ستكون هذه الكرة يا الزلزولي؟ يلا يا الزلزولي، عليها يا الزلزولي براسية ممكن. نايف أكرد ولكن المتابعة التسديدة. جدار زامبيا نعم صامت في هذه اللحظات يا أوناحي. هذه الإعادة مرة أخرى. ممتاز في الكرات الثانية. شوف إذا الركنية تلعب بسرعة في القائمة الثانية بالراس. هو الكعبي، من غيره هو الكعبي، هو الجوليادور. أنا من سأكون الهداف في هذه البطولة يا سادة يا كرام. وافرح يا وليد، الضغط سيزول مع الجول المبكر لأيوب الكعبي. برافو أيوب، هذه عاداته، هذا تخصصه، هذه عملية المتابعة المثالية من أيوب الكعبي. التاريخ في انتظارك لكتابته يا أيوب يا الكعبي. هنا سيكتب التاريخ وهنا سيسطر التاريخ من أيوب الكعبي. نعم التدويل الهدف الأول في صفحة من صفحات أسود الأطلس على مستوى الكان. وبكرة تتهيأ هنا بالراس، هنا وسط المدافعين. أيمن سيمفونية يا ناس، هذا الإبداع يتواصل. والثاني في الطريق، لا زالت ولكن الكرة بالراس يتم إبعادها. وصلت على الجهة اليمنى، مراوغة الأولى والثانية والضربة ممكن والثاني ممكن والمهارة هنا. دفاع السميت الكعبي حطها، وصلت إلى الزلزولي، يعطي باس لمزراوي. هنا تمريرات قصيرة في منتهى الروعة، في منتهى الجمال، في منتهى الانسيابية والتركيز. إذا المباراة تتوقف، صعب على الزامبيين مجاراة هذا الريتم. أي ريتم نتابع في الدقائق الأولى، أي إيقاع يا برايم دياس. هنا مع انطلاقة الشيبي، دورك يا محمد. وصلت بعد ذلك لإبراهيم دياس والشيبي هربت عليه الكرة، هربت عليه رغم ذلك حاول فيها محمد عبد الله. لأن المغرب حقيقة تكلم على تنظيم احترافي عالي جدا في كرة هنا لعناصر المنتخب المغربي. يضغط الزلزولي وكرة تستلم أيوب، يعطي التمرير لإبراهيم. عندك الثاني يا إبراهيم يا دياز. الثاني كان قريب يا إبراهيم، حاول يحطها في الزاوية البعيدة. شوف الإعادة، تحرك لأيوب، الإيصار من أيوب الكعبي لأنه كان ممكن يسدد. شاف إبراهيم دياس على الطرف الأيمن في وضعية ممتازة، يعمل مراوغة هنا، حاول يحطها في الزاوية البعيدة لكن تمر جانبية. فرصة أخرى تضيع. التنس والابن
بصدد كتابة التاريخ ليكون نجم في المنتخب المغربي الزلزولي والعربة. والانطلاقة واللمسة الأخيرة وجول. هو نجم المرنجي نجم الريال، ولكن هنا أسد من الأسود. الزئير يعود هنا في ملعب مولاي عبد الله. هنا يسأرون، هنا يسجلون، هنا يحتفلون بالثاني. قلت لكم بأنه ستكون هناك أهداف أخرى. ها هو إبراهيم يكمل هجمة منسقة سريعة مع انطلاقة الزلزولي. عندما ينطلق القطار، عندما ينطلق القطار السريع، هنا الزلزولي من كان مصدر الخطورة. إبراهيم في إناء مثالي من كيادياس. إذا 2-0 تتغير النتيجة، وفرحة أشرف حكيمي وكأنه يقول للاعبين انتظروا المهام الصعبة وسأكون معكم ضمن المجموعة. شوف الإعادة، شوف المنتخب الذي نريد في كل المباريات. يا سلام، أوناحي حط كرة ممتازة على جهته اليمنى هنا بالعرض، لكن بالرأس التغطية بعد ذلك تصل. كرة لليسار، عز الدين أوناحي، عز الدين أوناحي، وفي خطأ في خطأ. يبدو بأن هذا هو الحل بالنسبة لعناصر منتخب زامبيا، إيقاف اللاعبين بهذه الطريقة، لأنه الرفعة بهذه الطريقة لمن الكرة مرفوعة رأسية. بعد ذلك نعم الدفاع يتدخل في نهاية الأمر، الدفاع يتدخل في يلعب الركنية. عز الدين أوناحي، عز الدين يلعب لعبد الصمد، الزلزولي والثالث الزلزولي، الدفاع يتدخل. أوناحي بعيدة. عز الدين أوناحي الكرة بعيدة تماما. الكرة على فكرة هذه النتيجة تكررت ونحن نتابع هذه الفرصة. أوناحي مرر الزلزولي، ضاع الهدف الثالث. هل رأيتم الزلزولي عندما دخل ماذا فعل؟ هل رأيتم الزلزولي لما دخل أساسي ماذا فعل؟ هل رأيتم بأن مصدر الهجمات والخطورة والكرات من الزلزولي؟ هذه عرضية أخرى لعبت بين أوناحي والزلزولي، عكسها بهذه الصورة الراية. حتى الفرديات نستمتع بها كما الزلزولي الآن. الزلزولي مر، الزلزولي العرضية لا زالت يا أوناحي. مزراوي الآن في الكنترول، مزراوي مر، مزراوي لا يمر، مزراوي وسط الميدان. راية عملية التحضير هنا، استلام الكرة بالكعب. راية تتجه ناحية الشيبي يرفعها إبراهيم دياز، يلتف في دور روعة منك يا إبراهيم يا دياس. ايش هذا الجمال وايش هذا الفنيات يا إبراهيم يا دياس، في طريقة مرورك وفي طريقة عبورك. لا زالت مغربية. إبراهيم التسديدة. السوبر جرين إيجلز نيجيريا مع أمونيكي ورشيدي يكيني. هذه الكرة على اليسار لمنتخب زامبيا، حذاري من هذه الكرة. مرة جانبية، لقطة صعبة من داكا. هذه أول هجمة لمنتخب زامبيا عن طريق لاعب داكا في لحظة استعدنا فيها أبرز فترات منتخب زامبيا على مستوى الكان نهاية 2004 أمام السوبر جرين. يعطي إشارة إبراهيم دياز بأنه سيلعبها على القائم الأول. لا، هنا يمرر كرة قصيرة. أوناحي يرفعها، أيوب الكعبي، هدف أنطولوجي. لكن الراية تسبقك يا أيوب، الراية تسبقك يا أيوب، وتسبق نعم فرحتنا بهدف ثالث يا أيوب يا الكعبي بنفس الطريقة. كان متسللا صحيحا. لا، إذا لازلنا في انتظار. ساسي أخذ وقت طبيعي جدا، لقطة صعبة. الكعبي في النهاية نعم الهدف يحتسب. صاحب المقصيات، هدف من الخيال يا الكعبي، هدف من ذكريات البطولات يا الكعبي، هدف من ذكريات الافتتاح يا الكعبي. يا سلام على روعة هدفك يا الكعبي. هات الصورة، هات الإعادة، نقول لمخرج المباراة والله لو أعدتها مئات المرات بل آلاف المرات فالهدف نعم لن نمل من المملكة المغربية يا أيوب. الكرة تصل على جهتها اليمنى، هنا للسلام، هنا إمكانية
زاوية العرضية لكن فيها تغطية ممتازة. مزراوي رائع. ثنائية أيوب الكعبي تحضر اليوم، لكن الهدف الثاني ولا في الخيال. كرة في الجهة اليمنى، ثنائية يسجل المنتخب المغربي في الشوط الأول. كرة في وسط الميدان مقطوعة، يلا الرابع في الطريق، وناحي الزلزولي. بعد ذلك اسماعيل السيباري أنا أعتقد يا وليد هذه فرصة أشرف حكيمي للدخول. هذه الكرة مغربية، الرابع لكن حارس المرمى بعد ذلك في إصابة وفي سقوط. الزلزولي كان قريب من الرابع. طبعا حتى الزلزولي من حقه انه يبحث عن الهدف ليتوج مجهوده الكبير اللي قام به في هذه المباراة. هذه الإعادة مرة الأول منذ 72-76 والثاني بعد الأسطورة أحمد فراس. هنا تفتك الكرة، انطلاقة، الهجمة المرتدة، التحول السريع، الزلزولي، إبراهيم، مرور جميل يا إبراهيم. ماذا الأداء المميز يا إبراهيم. لاعب باندا يرسلها طويلة، هنا انطلاقة لمن هذه الكرة. اسماعيل مرارة، ابراهيم دياز يلحق على الكرة، ابراهيم دياز العرضية لكن اقرب اليه كان الدفاع. نعم كان في استقبال وكان في الاستعداد. كنت لؤلؤة وجوهرة فعلا، وهنا وصل بريقة للكل ولمعانها للكل. هذا هو أشرف، يا سلام. اسمع أتى هنا للمغرب بالتنسيق مع الطاقم الطبي للمنتخب المغربي، بينما انطلاقة من الجهة اليسرى، التغطية الدفاعية وصلت إلى أناحي وفيها الاستلام على طول بهذه الطريقة. في خطأ. هناك مخالفة، تلعب بسرعة، الكرة وصلت إلى أناحي، فيها أشرف حكيمي وفي خطأ على مشرف، على مقربة من منطقة جزاء. سلامتك يا حكيمي، سلامتك. مثل هذه الأشياء لا نريد أن نراها مباشرة بعد دخول هذه الإعادة. شوف تعمد واشمل من ركلة حرة في الكلاسيكو بين باريس سان جيرمان ومارسيليا. أشرف حكيمي في الهدف في الشباك، ممكن نايفة بعيدة، لو تركت لحكيمي. الصحراء الجزائر ونيجيريا سوبر جرين ايجلز حاضرين في الدورة القادم رسميا. انتظار البقية المغرب، الطريق نعم بات مفروشا بالورود نحو الدور القادم ليتواصل المسار ومسارات. الكرة تصل على اليسار، هنا الاستلام، هنا المرور، هنا الزلزولي، هنا التقدم، محاولة المرور. في النهاية الكرة ذهبت إلى إلياس. نعم إلياس من حاول في اللقطة الماضية يتحصل على الركنية. عملت الاختراق من إلياس. لا يقلون أهمية وجودة وقيمة عن اللاعبين الأساسيين. تلعب هذه الرمية الجانبية، مرت يا يوسف يا نصيري. هذه الإعادة مرة أخرى حاول فيها نصيري المعروف بارتقاءاته بهذا الشكل. نصيري لم يحدث منذ 2008 لما سجل 7 أهداف، وعنده طبعا هذا رقم جيد، 6 أهداف في دور المجموعات. تلعب هذه الكرة، أشرف حكيمي بعيدة تماما. انه ياسين لم يختبر ولا مرة في المباراة، ان شاء الله لا يختبر في بقية الدقائق. عموما ان شاء الله تبقى بدون اختبارات. ياسين بونو واشرف حكيمي العرضية للتغطية الدفاعية. يوسف انصيري هذه الكرة، أشرف حكيمي كاد ينهي بالرابع. هنا حصيلة المغرب بالرابع، ويا سلام لو فعل أشرف حكيمي. لا زالت الهجمة ولا زالت الفرصة الراسية. أشرف حكيمي يتقمص دور المهاجم، هذا ما كنت أتكلم عنه. أشرف حكيمي توقع بأنه يتواجد في كل مكان، يعني في اليمين، في اليسار، في منطقة الجزاء، في الصندوق. روعة أشرف حكيمي يتحصل أداء الكرة. معليش شوف الطريقة اللي سدد بها الكرة بخارج القدم، وردة فعل حارس المرمى موانزا مميز صراحة. نعطي حقه الحارس موانزا لأنه قام بتصدي رائع أمام النجم أشرف حكيمي. أيضا إلياس بن صغير ومعهم النجم أشرف حكيمي. كرة في منتصف الميدان، زامبيا الآن على اليسار، ملعوبة بهذا الشكل، العرضية
دفاعية داخل إلى العيناوي. نايف يمشي في المنتصف.